أولم يسيروا في الأرض أمانا أكن استفهامية نقول يوا نكاسمي أولا أيوب خدنكو أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. أولم يسيروا في الأرض أكن استفهاميا أمانا أعجزوا ku kafiri ku kuresi ganko ku makanko ikun konto azaza konto yenkwa a ajiju ya ikun konto aba wala mu yasiru fil an iga matere ni nyem no kona ikun konto imaka bitere ni nyem no kona fayanzuru inan daga fayi kayfa kana aqibatu alladhina yamul lagarenga nyam khodiya كانوا من قبلهم يمكن يديرين كان يا كوبني كذا النبي يمول لغني كارن لجل النبي يمكنون متونونا يجزيغا نيغاراندي تا يالا كوكوريسي دونكو يغدان كين النبي خارغا يغدان غاراندي يغدان انكي فارا خو جل نكري يما يكون كونتو يما كو ترني نين نوغا يندغان النبي يمكنون كو متونون فا يالا غدي يلا غرين غنيا مكوديا ilagare manya fufu halaki do bonya falle kanu kunchero kono khamene yani hum isananga yani min qablihim ikana kwa kanu kunchero kono nya hum isananga asabda minhum yankoto kuresi ganko kuya uwatan celde yere kanki tutu yani awakhana asabda minhum awakhana asabda minkum رجيت في الأنيرة أشد منهم أشد منكم لا ورشين عندنا منكم كنا نحكي منكم ورشين دو نحكي من فرنسين تشي كو أوكران أشد منهم أوكران خدي أشد منكم رجيت في الأنيرة كو كنديان كتو يعني مكان كوي سندي وآثارا في الأرض يعني باتن تغني ينجين أنت مكان كوا mana yanda taga khoron taga sukanti khoron niya maka yani isin khoron niya maka sankanti khoron niya maka jinan taga kun makkan ko ya kha idan ke sembe khore idan ke tagandi khore idan ku sankanti khoro fa akhadahum allah ay kum makati kisini allah jiraga ya yangan kata bi junubi ti junubu nyanga wa ma kana lahum min waqin tangandana sumati te idanga kabandana sumati te idanga min allahi min ajabillahi jil allah yana qatim wa ma kana lahu min waqin wa ma kana lahu min allahi min waqin waqi bimana tangandana kabandana hasilin wa mani'in tamaki tidanga koy ni tanga min allahi min ajabillahi bakalla qatim na'am ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ذلك عندك يانغان قتيبه ودي اگر كافر نيكو كتا لانهم سببهم يكما قد كانت تاتيهم رسلهم فاروني ريكاتيا يا النبي موني ريكاتيا بالبينات تدل بانغانتونا يدو التوحيد ريكاتيا يدو الدين ريكاتيا فكفروا بكفرهم تلايا إذا فارقوا لنا نكري إذا قارندي فأخذهم الله
Allah gadira ga ti kafira hunde ti mushrika kunga ado junubu nyangunga Allah dira ga ti kafira kunga ado mushrika kunga fil kapenga ado junubu nyangunga Allah dira ga nyangan kata innahu Allah qawiyyun Allah mesembente nyade shadidul iqab anga katin ko tan ni kisran kafiringa Allah gano tanga nga katinga sama kota ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين أبشر عن نمكي أعاجنا الله تبارك وتعالى منه الله كان تنغا الله كبير كلام منه جليان كتيرنا ولقد أرسلنا موسى والنبي الله موسى خي بآياتنا تكواتنا كواتنا كدي كالعصا واليد يعني كواتنا كدي يعني ناوس كتي جوكو كتا كتي قلة والضفادع والدم والقمل يعني كواتنا كدي بآياتنا تسي آيات وده موسى خي تكواتنا كدي يعني والسلطان أدو الدليل كلنا مبين أبنان تغني أغني الإسلام التوحيد التوراة الدليل كلنا أبنان تغني يعني والسلطان مبين ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين نعم إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب ولم موسى غني كواسين كبيا أدو الدليل كل لا بنتنا بنان تجني كتشراون يا شراون تغني الوليد ابن مسعب الوليد ابن مسعب شراون بيدو موسى غنم أجي مصر تونغان يقولون خلي شراون يعني فارس تونغان يقول إن كونكل كسرى روم تونغان يقول إن كونكل قيصر كنت فرعون بيدو موسى غنم تغني الوليد ابن مسعب نعم أتغني كما إلى فرعون وتي أتغني القرآن نقول تنيردو دينجرو نغاشيا وهرمانا ولا موسى غيكت فرعون أدو هرمانا كم فرعون بريمير ميسرين فرعون بريمير ميسرين ولا أمان جنان يعني وقارون أدو قارون كم يعني ابن أمي موسى أفابت تقولنا لمن قارون موسى ابن عمران ابن قيس يعني قارون مولو فابت تقولنا فابت يدو قاهش يعني ساففال موسى فابت تقولنا لمن قارون كن كاتفاقوا قارون كندوا أكثر الناس في زمانهم مالا ayam pumu Musa ni kiyeke qarna pumu shuna bure kenyan da ya dan kinyan da fatakandi nan wala Musa kai katta Fir'auna do Hamana do Qaruna fa qalu da manne ko yiti sahirun yiti Musa na ko fundana yayi kajjabun garantina فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال فلما جاءهم بالحق موسى ذلك فرعون دي شرنا قبتي غانكونا بالحق تيتومو ادو دليل كل لا بانغاري كاتيا من عندنا نانجو كولا باني قالوا فرعون دي جمانتي اقتلوا ابناء الذين امنوا معه شوغا نيغا توموني كابيني موسى قبيل الى مولا خاني شو كورسي كما كاتري تو بريني موتي دي فانكان كدا كميرو مونغا بريني يا موتي igati twa cherebe bangane baka musa ne kabila na semeri ni ke frauna tunga ni wa ummonondi semni lemine ga to blenia ali so korshi atenya ka tige na la rafutunga ha musa sare korshi ndenci ni
haruna sare sine be kurshinde gantiya har ken ka al kamero tampile sine nya ga kurshinde ba ken palyani manjar katanu ku bidan katanu ku shekani ku iga kidana an ken ka da hakale kitana an ken an ko molle mu kurshinde fa bani ndo kismani kunga khasono an lamun kurshinde kullu nyanga ko ga go nyanga wa ati wana akhbarin chatin farahu wanda kurshinde wi wa ga wana kurshinde ma haruna sare kurshinde mere shine yala musa sare kurshinde chine minya akali musa ya muru jirame ke do musa bakana akalla ke mallara ko soyiba uqtulu abna alladhina qad yamul munkari amanu kuben go tomundi ma'u kafin musa agan bani israila gamko wa wastahyu nisa'ahu hani le nyagalu mara kama ka kun kai Allah ti o ma kaydul kafirina kafin nisran kafin da bare pati fofo suwa ipalam pati fofo suwa illa fi dolali maganta sankunta undo perdi mbani bani ta rawuna perdi ipalango perdi وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال فرعون كي جروني خدمنا أقتل موسى نقص موسى كالتابانتا نعم جروني أقتل موسى خدمنا موسى كي وليدعو ربه كما نبي موسى مع أنا خيبة أنا اللي فرتين ده أندو أنا خن الله كان تكفي اللي كما نبي مع أنا كمان خيبة كما نبي اللي فرتين ده أنا خن الله كان تكفي إني خلاص بكسروا أخاف مكنا أن يبدل دينكم نكنا ما قدينا براو كما قد عند فرعون ورجاتي يواجهني موسى أنكوا كجرامكم هكذا يمتكم كي كنا موسى ما قدينا براو كما قد أو أن يجهر الفساد ولا ما قد بنين بندي في الأرض مثلني النعمة عند كبر أكيد بنين بندي ما موسى بنين بندي أكيد عند الله جينا براو ما موسى بجينا عند كبر ورجاتي جينا واجهنا فأنا نقوم بقوله الله أكبر نعم إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يجهر أو أن يجهر خلنا كتب في الأنقاض أو أن يجهر في الأرض فساد نعم. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال موسى كي إني عذت جيت أنغي موريني بربي كم كمانا وربكم أدوها كمانا من كل متكبر جلد ريبيشوا أنا هذا فرعون لا يؤمن كدون رفع تتمنيني بيوم الحساب كروسين ده كوتا تتمنيني كاي أكا كروسين ده كوتا تمان كنانيا أنا نتمنى يمورني كاي بلنا فرعون قالتي داروني أقتل موسى قال ديانا كمو أخذ كديانا كو أتيبين أتو بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب فرعون قال دارباني بكما على تاني موري كيكيلي ayanda su taga asu kharmin ka cin na yama asu tegalun toren na yama aga ni be fudu ka to no kuban tele no nya ala ga Allah kana fudu ka no kuban tele no nya Allah amu trauna fudu ka to Musa ya mana nan tana akari wala na mo ta na ngai masanta Musa go wedi jamanga wuru be da kala ki gilgi bakena afa tele to yakul na. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله
الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. وقال رجل مؤمن يقول مؤمن يعني من آل فرعون فرعون دينكم يعني يوانك فرعون فابت من المؤمنين يعني أتوني يعني الشمعان ولا شمعون ولا هزقيل يقول كتوني كنيا مؤمن يعني قفتي كان كنيا يكتم إيمانه أني مؤمن هم دنيا خدرنا قال فرعون كدجامه فرعون قال ذروني أقتل موسى يعني قديم رنا موسى كان كما نبيغا مكان خيبا أنا ليبرتي سندانا خنا كوني كاني خلان كتا كون كم كما يوم موسى ني كما كلي أنا ليبرتان لو موسى لها كاني غاية الجهد والعناد يا خلان كتا كوندو يعني بالين كم تشوفي كيتا أغا جمعو أدي جم كوي كاتيا أتقتلون رجلا كم تلك السرية كرني أن يقول أن أنت كمان تبانتا أتي الله كمان الله يا خنا كردو كذا مبانيا باتنا وقد جاءكم بالبينات أغا دل يقولون خالك تخيخه من ربكم نجيخ كمان بانيا وإن يكن كاذبا يلا غني غارانتي نغني فعليه كذبه أدار مبنندو ويندن قتل هالكين أنا بانيا كما وإن يكن صادقا يلا غني وإن يكن صادقا يلا غني تمونتي نغني يشتبكم بعض الذي يعدكم أنا يعني قتل بلا جمود خلنا أيوة خطتنا ده يلي تمونتي نغني إن الله لا يهدي من الله كيرين كندنا هو مسرف كنت من خمفرندنا يا في الكفانة جل كاسو جني كذاب غارنت خورجني غارنت يانجني كذاب مبالغة نعم الله تكين كما لغنا كندنا ده نعم أيقو عقبة ابن أبي معيط أخبر ما الله فعل لغنا بوين نعم منذ يعني أبو بكر قريب أقول الله فعل بابو معه أقول كده أتقتل رجلا أن يقول رضي الله أنا أقول شيء قد ما كنا أو ترى كده عقبة ابن أبي معيط يعني خشيان كل مؤمنين الله فارق خدي كنا نقنن أبو بكر تك خدي نقف الله فارق كما أقول أتقتلون رجلا أن يقول رضي الله قبل دي خلا شرينا كنا نتباني تنكي كمان الله يا ممكن كمان الله كي قال كرني بقى كل قوانين الإيمان تبي نعم فإن يكون كاذبا يعني فعليه كذبه وإن يكون صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. أنا سأقول كم يوم كم لنا أنت هرباني بكمها كيف هذا كمي تون فرعون ما رمي يعني كي كاساكني عندي أسأقول فرعون هي كوي فرعون ما كتر هرباني بكمها هرباني أمان يعني أتي يا قوم يا قوم يا إنشو لكم الملك اليوم الظاهرين نعم لكن الدنيا نقول تungani wa kadang مني
زاهرين خالي من دانو من ين خادنا دونان وكي يرمنه في الارض مصر يكنونا ايوه قال كما انكو تنغناري كلم فلوي يغنانا فمن ينصرنا من باس الله كون كتو دي منا نلا ينغان كتو كودي لغا نايون تو باكو كما فمن ينصرنا كون كتو دي منا من باس الله جلي الله ينغان كتو كوتنا الباس ينغان كتو كوتي كون كتو دي منا نلا ينغان كتو كودي لغا نايون تو باكو كما إن جاءنا يلي أنا كتب كناري كتوا يعني كم كتب ديمنا أنا كتب كنا أنا قاعد تقول بقول كم إن جاءنا يعني كتب كناري كتوا أنا كتب كيكو فرعون الدجاج فرعون تي قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى هي شرو كما تدي من ترنجلي يمكن تكورين خدنا كتفوه شوا إلا ما أرى ما كان تنقى كورين كذي مدنا جل خير ngar fugo ko kadanga feri nyani nga ko kadango kama ke goddango oma ahdikum khalat nan tinke daga kandana katte kille susua illa sabila rashad maganta kande yenkile ke garanti fa firawna yaqdum qawmahu yawm alqiyamati fa awradahum nar ma jabe aljaman ko dawre ni churon kale ne giro ni janna bayin benno ma an nan jelo ni janna bayin be ande ken kanda ila sabila rashad nyaiba أما كان كتا سبيل الرشاد عندك كتا سبيل الحلاك والدمار عندك كتا كنيايا نعم يا نكون وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب يقول كساكين عندك حسا في نيترك كما جيوا دينوكوا وقال الذي آمن يمنتي كذا تمندي يعني جلي فرعون فرعون قومتي دانكونا آدمي شمعان ولا شمعون ولا حزقيل أتي يا قوم يا نشرو إني أخاف عليكم إنكي ما كان نغاكم مايدا مثل يوم الأحزاب كل كافر قولون جمعنا igadi faru laga ni garandi yang kate de kita yani komi nuhu sorondo adi gankondo e bi mana shamu de ganko igadi faru laga ni garandi ha ay mele ko sama do bana na kenan ay mele ko xotte no do bana naam misla yawmil ahjab al ahjab kafir min jama kafir ni de ngadangi I jama igadi annabi ni mulaga ni garandi na khefar la ni garandi halaki be de ma kade de kita en jaay kan na kada ma kinne de kinne ma daga kita akane di de shuyole بحر الأحمر المتوسط بحر القلزم شيولا نغنى نعم مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. نعم أي ملكو التي إن أخاف عليكم مثل يوم الآخر مثل دابي قوم نوح خوي نوح دونكون جيكوندي إلا دم مخونا يجيكوندي لا دم ماني نا نبي مولو غفارون غارات يجيكوندي لا دم ماني حالكي يلو ياندان خاتي نكا نكا دانا كيني مثل دابي قوم نوح خوي نوح دونكون جيكوندو إلا دم مخونا دي وعاد adi gankon jikkunin do ila da ni mohonga wa hamuda ado hamuda gankon jikkunin ila da ni mo jikkunin ila da ni manne takdibu rusul ha na khafar la gani garangi ya yani keni jikkunin ila da na yani jikkunin ila da ni kin man gadi al halak wa dimar halakiye ngan khate yani gada ku garangi kiya ni ila da na kan khawli kitana kiya ni fumbe kan khawli kitana shunne de kan khawli na ya fa ke kullu نكا نغادنا كنيده نعم يعني والذين من بعدهم على شرولني غا نوح دو هود دو صالح دو لوط ني فالي شرولني غا كوم فالي على كي بي ما كدي بيغدي كيتا بمعنى خمي شوي شرو ادو ابراهيم شرو نمرود على كي بي ما كدي نكا نغادنا كنيده نعم من بعد ما الله يريد ما للعباد
Allah te mule ni kometono ante mule ni kometonyawo ngako mo kuinani bitonyana inani bitorono wa makana Allah liyajlimahum walakin kanu anfusahum yajlimun. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. ويا قوم يا إنشرو إن كنا كنا قدنا يوم التناد نخرين دين كوتا نكمل دين كوتا دينا كذا كفل لكوي كذا ورنو كذا دنا كتير مريكايانا كذا نخرين كذا نكمل كورون ده خلك يلي بني ده يوم التناد كمل دين كوتا ولا يوم التناد يا كوتا كده الجنة جنكونا إيجاني رجنا إيجاني كملو يوم ينادي أهل الجنة أهل الجنة وأهل النار أهل النار. الجنة دونكونا إيجاني كملو جنة دونكونا إيجاني كملو. وقيل سمي بذلك لمنادات أهل الجنة أهل النار. الجنة دونكونا جنة دونكونا إيجاني كملو يوتي لنا أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم. يعني يوم التناد الجنة دونكم جهنم دونكم كنغنو يوتني يا جهنم دونكم قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم. يوم التناد ما كان غير ولا الجنة دونكم ولا جهنم دونكو يوال جهنم دونكو غانغونو إن الجنة دونكو يجي جنمني أن أفيدوا علينا من الماء فيوم التنادي أنا كوشو تواقوا غانغون دينكو تا ناني غانغون ناني نعم يوتني لنا أفيدوا خبو جندي علينا أكمايا يعني من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافر نجاي وكنا الجنة جيغا ندو أجين ينكني كتاكونا وكوي كامباتو نيورجين كان كون يامباتو نيورني مولي الله ده كان رامو باكا كافر ما كان تكن كتاما يوم التناد ناني غامو يعني كي يقولوا قدام يعني ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد نعم. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. يوم التنادي نقامون نكوتا يوم تولون مدبرين كوتا كده فلكو إني ورانو كنا خاي فلكو يانو كنا خايا يانت خايورنو halakiyenga nantakayurnu yangan katenga malakum min asimin tangandana tikene kadanga de minallahi kele alla yangan katenga malakum min asimin nyon tondana tikene kadanga de minallahi kele alla yangan katenga nakatanga yangan kate wala na yoto baka kama kente kitene o man yudlilillah alla gana sene do sankundi fama lahu min hadin kandanda nan tikene raga ke kamala nan kandanda. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مشرك مرتاب. نبي موسى أتفرعون في جمالنا ولقد جاءكم يوسف من قبل يوسف ركتخيو سابي كيري جمال بيتشري كتخيا يوسف فنالي كتخكم مصرا كويا لكن يوسف أي مصر يا لقد جاءكم يوسف أتمت لدو نيرواني
أتقن القرآن نقول تنفيذ له تانية سورة يوسف من تنفيذ له كربان قلنا باني لما سورة الأنعام أبا باني فاير من تنفيذ له تنفيذ له كربان كنا سورة يوسف من هو باني سورة الأنعام أنا تنفيذ له توم باني يرى أنا تنفيذ له يعني يوسف تقول القرآن نقول تنفيذ له جنجرونيا ولقد جاءكم يوسف من قبل من قبل موسى وهارون موسى وهارون بشركة تقوم مصرانكو يوسف فنا لكتقيا بالبينات أدو التوحيد لكتقيا أدو الدليل لكتقيا أدو السلام لكتقيا فما زلتم في شك خما بينا نشكنا مما جلفون جاءكم به يوسف كنغري كتقيا يعني وري سينيوغي يعني ni tampile do numero masilania makamedo tandike do shewani ku numero ni fili du banangani yusufu khisa nyambo kay ko yusufu khisa nyani telema ken senia ali yusufu khisa nyabani yusufu ken khisa gile nyambe ka akaseti ni sikinge ma akaseti bani tuni lerni karyana geli ada sare kota da dumune maga fati يعني دا شو أبغاني كمان نعم ولقد جاءكم يوسف يعني من قبل موسى وهارون بالبينات على ذل بمدنا الكتايا فما زلتم في شك قبل مسلمكو خم جينا نشكا نانغما مما قالفون جاءكم به يشملوا تنغ الكتايا خشكا جنانيو خم تمون ديكي حتى إذا هلك ما يشمو غافاتين بريبيا هلك بمنا مات ما يشبه فاتن يبرده قلتم قتي لن يبعث الله من بعده رسولا قد له الله تعالى فارقين يوسف فلكيتا والله فقد جاء كتاكم من موسى الله فقد كتاكايو نعم كذلك كل مسانا يعني يجل الله من الله يملك نسام كل يعني يمد هو مشرف سلبغني سنتران دانغانا كفلك كابتنا دو كاسراغنا murtabun serebe anci kantenga dimana tauhidinga anci kantenga islama kuna anci kantenga yani annabi nyumundo khefaru to munta kuna murtabun sikayenne yani yastada wartada qulubuhum sikkan kwa yani murtabu awre sikkanya sikkantenga ni tauhidi kiya sikkantenga ni annabi nyumundo khefaru to munta kuna نعم الله بكين كما لقنا سيدة غني خمبران دانا تكال في أكون دوسي لكتنا تلا يا أكمل تكال تنغا توحيدنا تكال تنغا نبي مون كيف راهما الله بكين كما لقنا أكاكان نعم الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يتبع الله على كل قلب متكبر جبار نعم الذين يجادلون في آيات الله شربني أنغت ننشنا الله آيين لغنا أنغكم جنا أنغكم لغنا أنغكم سندنا في الله آييننا ننتمي لغنا نيبون دينا جنا بغير سلطان أتاهم دليل كنتكم كمان نيمغا دليل بأغري كتيا دليل نيمغا دليل كده أغري كتيا دليل نيمغا andakum makan kuti bure du gono wande kabra maksam kuti dun koroke kuti dun ka ken koroke yangan ka ken koroke Allah butti na ken ka ken koroke al maqtu al bughd yani al bughd butten quoi ado Allah butten koro Allah yangan ka ken koro al bughd wal ajab kenyan مقتن كتدو كورو كوي إن الله بغي من الله كتي كن كمان الله كتي بيا بني دان كورو وإن الذين
amanu mu'minin ka kutanga men Allah kutanga mu'minin kutanga nam yatba'u Allah kama naqulu kallam tenga dekhindini kadhalika kundi meshananya ya ala kulli qalbin shondo meshu kama mutakabbirin shondo meje kama ngani dundrenga jabbarin khallan qotengene كل قلب لأموم الدلالة جميع القلب لا على جميع القلوب أنتو سنقول داغو أنا رسول الله بي أنا كنيا لوغنو قدام رسول الله بي أنت كن لوغنو ولا يعني سنقول داغو لأموم الدلالة جميع القلب لا على جميع القلوب أقرأ شلون من كينيا لوجو كوا كينيا الله أنت يعني لكل على كل قلب شلون ميشو سانكو ينقرأ شلون من كينيا لوجو ما كينيا كا أنت شلون من شو كن لوجو نو كنتي أقرأ شلون من كينيا لوجو نو يعني كذلك يتبع الله على كل قلب متكبر جبار لأموم الدلالة جميع القلب لا على جميع القلوب نعم. وقال فرعون يا هامان ابني صرحا لعلي أبلغ الأسباب. يا فرعونتي إبراهيم المصري كدنا ولا إيمان جندنا يا همان ينكنا مانو ابن الشرحة أن شورو جيلة تجندنا أن سانكانشو جيلة تجندنا شورو ما نمولنا نشجع لعلي دوكاتا كوينكي أبلغ الأسباب من وجوه فنكمل فلقنا من وجوه فنكمل كيلونا ناشينا كتموسا كمانا نندرا فاي Musa ka kamane de ko yelli to munya gani magari nya gani sankan jogi le tegine ngamul lan cey kata Musa kamanga nan daga ngam ngamul nan daga lam na'am أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. نقول لك كم نقولنا أسباب السماوات كم بتنيري يعني إكلو ولا أسباب السماوات كم بتنيري فلاقو أما تكلنا تغني سبب الأسباب جمع الطرق نقول لك كم نقولنا فابتلع نادغا ينجي إلى موسى كتم موسى كمانا نقول نادغا ينجي موسى كمانا يلتون يغني ما غارين يغني ولكن لا أظن كاذبا أتنكني موسى جيكي غارانتني ميدو أو كمان سلطان كياني كمان أو التي وزين لفرعون وينبان لفرعون لنا كذلك كم يمسانا ودمان ينبا فرعون لنا سوء عمله ودقل بلغني ينبا كاني وسد الله دا شاغاندي الله دا فرعون رغنا شاغاندي وسد فرعون شاغي أوكرنا سد أوكرنا سد وسد يعني فرعون شاغاندي ممكن سد كني المفعول الذي لم يسمى فاعله سد الله دا فرعون شاغاندي فرعون شاغي أن السبيل بكتموندو كانديندو ثوابا كلنا عن سبيل الحق والهدى والسداد السداد الثواب الله رفعني بكا تموندو كانديندو ثوابا كلنا وما كيد فرعون الدبر ما كان يفوفو شوا إلا في التباب ما كانت حلكيه إلا في التباب ما كانت ترديه خسران وهلاك نعم تباب خسران وهلاك نعم
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا خلنتم. وقال الذي آمن يمنك رجا تمندي جلي قبتي جانكونا آجني شمعان ولا شمعون ولا حشقين مؤمن آل فرعون. وقال الذي آمن يا قوم يا ينكروا اتبعوني خطوكي دمباتنا ده كذا تكي دمباتنا شو اهديكم نينغا خكنا سبيل الرشاد كتكانديندو تموندو سوابان كلنا يعني كذا تكي شو نينغا خكنا كتا كانديندو تموندو سوابان كلنا. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. يعني تسوني وسنا يا مؤمن آل فرعون أغن نغدون كله يشرون دعني مريم دعنا. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهديكم سبيل الرشاد. يا قومي إنما هذه الحياة الدنيا متاع انكروا قد الدنيا كدران تغوتي تخلموا يموتوا دكنيانتا نيما موتوا دكنيانتا وإن الآخرة قال الله ركاك وردي هي دار القرار كني سبتين كنا لا زوال لها ولا انتقال بل إما نعيم وإما جحيم كفني في الأندى لا زوال لها لا ركاك تجليو ولا انتقال جريندين تيو فيني في الأندى إما نعيم وإما جحيم أو سرهم نغما إما نعيم وإما جحيم كدرا ما وسرها كنونكو نعم كفيني في الأندى لا ركاك أكتجليو يا تناري أنا أنتقدي نعم. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. يعني سيجبون من عمل سيئة إذا كان كل بروبان دبري فلا يجزى إلا مثلها. الله نامن أنتو كنامي فبروبان ياتا جزاء سيئة مثلها. أنا أقول بروبان دبري الله أنت جبلنا ده أنت أنتو قادين جبلنا ده أنا أنتو كن تباني ياتا كم أنا أقول سيئة دبري ومن جاء بالحسنة فلو عشر أمثالها عند وري كنا الله شيء. أنا أقول سيباني دبر الله نانتو أميتم ولا أميتنيري ولا أميكمونيري ولا بمعنى أضعافا كثيرة يعني عندك وري كنا الله شوية يا من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى إذا نقول سيباني دبر قولي سينيانا كأغنيا يغنيا وغنيا يغنيا با وهو مؤمن شرك نكيا كماده وهو مؤمن كما نيا مؤمن يغنيا يده فولايك وتي كما من القرآن تمودو توم وولايك تمبل دون يرو فولايك عندكم غان كنتو شردون كون ورده يدخلون الجنة كوالونا الجنة نغنى يرزقون يارتقنا في الجنة نغوكي بغير حساب نهار كروشين ننتريدو الله قال نغا كفو كما نغو شردون كونوا إيران هجمون